هسه عندي التزكات مال ظهري، قالوا لي تحتاج عملية. هي عندنا على صندوق الضمان. اي قالوا لي عملية، والعملية قالوا لي انت ما مسويه دفتر مال الضمان واي، فانا اريد مروتك، بس اريد عملية ظهري. صار. للدسكات داعت وليداتك صار. يخليهم الك الله. صار. يعني ما ظل باب ما دقيته والله. يصيرون شرطه؟ كيفك سيدي علاء؟ والله صاحبنا عوالي قاعدين يجان. هي فرصتنا سيدي. يسوون شرطه. سيدي حضرتك من جيت للبصرة قدمت لك طلب على دورة الضباط، سيدي أنا مستوفي الشروط. هسه اطلع روح اللواء صباح خليه يفحص.